اليوم رح نحكي على مرض منتشر كتير بالعالم وبيصيب بشكل خاص الأطفال. هو مرض السعال الديكي. هو مرض جرثومي بيصيب الجهاز التنفسي، بيتميز بسعال بيستمر من 4 ل 8 أسابيع، والمرض هو أكثر خطورة عند الأطفال الرضع. العامل المسبب لهالمرض هو البورتيديلا الشاهوقية أو عصية البروتيوس، عصية الشاهوق، والإنسان هو المستودع لهالمرض. طرق انتقال المرض هو التماس المباشر مع مفرزات الأغشية المخاطية للأشخاص مصابين. فترة الحضانة من 4 ل 21 يوم. بالنسبة للأعراض السريرية، أهم الأعراض اللي بدلنا أو بنشخص فيها هذا المرض هو النوبات السعال الشديد الفجائي اللي بيتميز بصوت بيشبه صياح الديك، وعادة المريض يتقيأ بعد نوبات السعال والتي تحدث غالبا في الليل. بالنسبة لمضاعفات هذا المرض هو أكثر شيء ذات الرئة الجرثومية والتهاب الأذن الوسطى، ممكن يصير اختلاجات نتيجة ارتفاع الحرارة الشديد. العلاج، بالنسبة للعلاج الصادات الحيوية تخفف من شدة المرض لكن لا تقي من المرض. الأهم شيء بهذا المرض هو الوقاية وبأخذ اللقاح الخماسي، فننصح الأهالي بإعطاء هذا اللقاح لأطفالهم لحمايتهم من هذا المرض واختلاطاته.